راني معاها، ما كنت ضدها في الاول، ومن بعد بدات ترقع شويه، زعما بدات ما شاء الله عليها، صافي راها تتعلم شوي. Bon. نتعلم. معليش. اليوم كاين، شوف عزيزي. والسالب مع هوس الشهره، خلينا نحكي مع لكم على هوس الشهره. لا لا، كيما قالت مفيد، انا نطلب تصحيح لهذه تاع قصدي نتعلم هذه. زعما تعلمت، ما شغل. اسمع. زعما الله يبارك، راكي تجيبي. استنى استنى ماما، نهضر لك هضره. انا نهار كنت كبيرة انت كنت تقمط، فهمت؟ انا مديه وجايبه الدنيا هذه، اعتذر عليها. تاع طبعا اعتذر. ما خلونا نقاشنا، يلا يلا. نحكيو على هوس الشهره. تبعوني مليح. الانسان بطبعه يحب يكون مشهور، ما نكذبوش على بعضنا، اي انسان، parce que هذه غريزة في البشر، اي واحد يحب يطير. اعطيني الضيف، اعطيني الضيف. او ضيف فورير. احنا عائلتك، احنا فاميلتك، وفي الدار يتقابضوا الخواتم بيناتهم. بديس، واش راك حاب تقول؟ قول خويا. فصفتني. انت معايا ولا معاها؟ لا، عجبتني سكت. هي بعد OK، الفكرة ما نشرح لهم بعد، هي سهلة هذه، قلت لك هادو سهلين. لا لا. مازال برك. يحيى، عم بالكم ياسين، والله نخرج. خلاص. لا لا، الله يقصر معاك. يعني انا جايين اخوه هنا، بصح وين تولي تستفزني الجمهور يفهمني انا نظلمك وانت بريء. لا. هاي عيني اخر مرة، احترام مطلوب ياسين، احترام مطلوب. انا يقصر معاك برك سامي. الفكرة ما يقصرش معايا، يقول لي نتعلم، مانيش نتعلم. اسمع، انا تخرجت من مدرسه الحياة ببراعه وبجداره، فهمت؟ وانا ولا اقر لك بذلك. لو كان قريت وتخرجت بالاف الدبلومات ما يعدلوليش تخرجي من الحياة. وهو كذا. بالك تغلط تزيد تقول لي تعلمي. لا لا، ما قلناش هذه، راح كمل. شوف، تبعني.